بسم الله الرحمن الرحیم درود حل المشکلات، مشکلات کے حل کے لیے اس درود پاک کو سماعت کیجیے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل محمد